صور الجنوية، صور الجنوية، صور الجنوية، صور الجنوية. هذه كاع كلب الحرام، المهم ولد الحرام. كاع زعما هذه كاع الامن كاع حتى الولاية. السلام عليكم. بزاف ديال الخوت دخلوا عندي la page ديالي، وبزاف ديال الاصدقاء صيفطوا لي ميساجات واتصلوا بيا هاتفيا وقال لي خويا هشام مالوش فينك ما هضرتيش على القضية ديال zéro agressage، وزعما انت اول واحد خاصو يهضر عليها وانت ولد الشعب وديما كتهضر على القضايا اللي كيهموا ولاد الشعب. بغيت نقول لكم اخوتي ما بغيتش نهضر باش ما نقولش شي حاجة ما تعجبكمش ولا تاخذوا عليا شي موقف ولا شي حاجة. المهم انا اليوم غادي ملي بزاف ديال الناس انسيستاو غادي نهضر. المشكل ماشي من البوليسي، كيقول لك البوليس ما خدامش، المشكل من المواطن. غنقول لك علاش المشكل من المواطن، لحقاش كيجي واحد كيضربك في وجهك، كيدير لك 30 غرزه، كيعطيك 2 ريال، كتمشي كدير له التنازل. بطبيعة الحال كيتزر، غادي يولي agresser واحد اخر، عاوتاني يضربوه يعطيه 2 ريال، عاوتاني الاخر الاخر الاخر. كيجي واحد كاين اللي كيغتصبوا له بنته، كيعطيوه 2 ريال، كيدير لهم التنازل. واش هادشي راه لا يعقل، وكتقول الامن ما خدامش. انا نعطيك مثال، نبداو من المواطن. كتكون غادي كتكريسا شي بنت ولا كيتكريسا شي دري، كيتبعوه جماعة من المواطنين، كيشدو ديك الشفار كيعطيوه دقه ديال العصا، كيجي ديك الضحية كياخذ التليفون ديالو ولا كتاخذ ال sac ديالو كيزيد خلفها. ديك المواطن كيضربو ديك الشفار، كيجيو البوليس كيقول له هذا راه تعداو عليا ضربوني، كيقول له لا راه الشفار، كيقول له فين هي الضحية، الضحية مشات بحالها. كيولي ديك المواطن مسكين دار خير، كيولي حتى هو طرف في النزاع، كيولي عنده شكاية جارية في المحكمة ديال الضرب والجرح. هو نمشيو للبوليسي، كيجي بوليسي كيتقاتل مع المواطن، كيتكريسا، كيمشي يتبع ديك الشفار، كيشدو، كيقدر يتقاس بسيف، يقدر يتيري فيه بفردي، يقدر ما نعرف شنو يدير، كيدير يقدر يموت يخلي ولادو من موراه. كيجي نتايا لا غد ليك كدير له تنازل، كيولي يضرب يومين كيخرج كيمشي عندك وسي الشاب مزيان بخير، زعما ها انت شنو صورتي. الغلط من المواطن. اما انا شي واحد جا كريساني ما نسمحلوش. نتوما السباب، المواطنين هما السباب. واحد كيكريسي كريساك تعدى عليك ولا كاع بلا ما يضربك بلا يحاول يكريسيك، ما نقولش الحمد لله ما دالي والو، لا نمشي لل commissariat ندير plainte ديالي، ن déposer plainte ديالي ونتابعو قضائيا. واش واحد عنده 20 شكاية فاش كيطلع للمحكمة وحتى واحد في ديك المشتكين ما كيجي، كيعطيوه 3 شهور 6 شهور على حمل السلاح، ولكن الا جاو ديك المشتكين راه غادي يعطيوه عامين للفوق. خاصكم تعرفوا واحد الحاجة، شي واحد كينوض scandale في شي حومه، كينوض scandale كيعيطوا ل 19، كيعيطوا رقم 19، كيجيو البوليس كيديو ديك السيد، كيمشي لل commissariat كيضرب يومين 48 ساعة، كيطلقوه على السكر 48 ساعة ديال السكر كيطلقوه، كيقول لك ها هو دا البوليس داوه ضرب يومين وطلقوه. علاش؟ لحقاش حتى واحد ما مشاش شكا، ما كاينش واحد كيتابعو، حتى واحد ما تشكى، خاص يمشي جماعة ديال المواطنين، جماعة ديال المواطنين عيط ل 19 داوه، ويمشي واحد 3 د الناس 4 5 حومه تمشي، هاد السيد هذا راه داير لنا الصداع، ماشي ومسكين ولد فاطمة سخن عليه راسو، ومسكين هذا كيولد جارتنا، ما كاينش لا ولد جارتنا لا والو، كلشي يشكي وما نسمحش حقي. شي واحد جا هز عليا موس ماشي نقول وما قاصنيش، شي واحد بلا ما يكريسيك هي تغنيتي تا يجبد عليك موس ربيه، ما كاينش الله يسامح، ما كاينش الله يسامح. واش واحد ضربك في وجهك اصاحبي، واش معدي عليك ومكريسيك وضربك في وجهك كتمشي دير له تنازل، كتلقى واحد ونمشيو عاوتاني كتلقى واحد انسان قاري وواعي غادي الطوموبيل دار مخالفة، كيوقفوا البوليسي، القانون على كل شيء، كيوقفوا البوليسي درتي مخالفة كيبقى يغوت ويهز على فيدي، زعما انسان قاري واعي وطوموبيل classe وكتغوت، شنو خليتي لواحد المشرمل شنو يدير؟ ملي كيشوف ديك المشرمل كتغوت غيحترم هاد البوليسي. نتوما السبب، نتوما اللي ما خليتوش الهبة للبوليسي، نتوما البوليسي كيجيب لكم الله كعدو، البوليسي راه خويا وخوك وخو الاخر وخو الاخر، يقدر يكون ولد عمك، يقدر يكون صاحبك، حتى البوليسي راه مواطن قبل ما يكون بوليسي، حتى البوليسي راه عنده وليدات وعنده عائلة، ماشي دابا البوليسي كيبان لك كعدو، بالعكس البوليسي الشرطة بصفة عامة راه واحد الجهاز اللي هو كيحميك وكيحميني وكيحمي الاخر وكيحمي الاخر. لا نصرت عليه انا وتصر عليه هذاك وصر عليك، ما كتقابلوش الهبة ديالو، نتوما السباب. انا هادشي كامل اللي بغيت نوصل لكم، بغيت نقول لكم تعدى عليك شي واحد كريساك، غير حاول يكريسيك، هز عليك السلاح الابيض، ما نسمحلوش، ما نسمحلوش، نصيفطو يتربى. باش نقول لكم نيشان، شي واحد كريساك ما ديرلوش تنازل، ماشي دير له تنازل قول الامن ما خدامش، وانت يكريسيك شدوه دير له تنازل، هذا يكريسي يشدوه يدير له تنازل، هذا يكريسي يشدوه يدير له تنازل، بحال اللي كنلعبوا هنايا. لا خويا، شد كريساني نتابعو قضائيا، نمشي معاه للمحكمه، راه كاين مسطرة، كاين قانون، نتابعو ونتبع الشكاية ديالي ونصيفطو يمشي يتربى. وماشي واحد يكريسي وتجي مو ترغب وتقول مسكينه مو بقات فيا الله يحسن العوان، كانت مو تربي ولدها، ماشي تصيفطو يكريسي عباد الله، وبالتالي يتسمى بان هاد السيد هذا بان مسكين والله يحسن العوان. لا، تضربك في وجهك، ما تبيعش دمك ب2 دريال. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ما تبيعوش شرف. الخوت المغاربه، اللي بغيت نقول لكم هو كريسك اخويا شي واحد ما ديرلوش التنازل، ما ديرلوش التنازل وتقول الامن ما خدامش. كيفاش بغيتي هذا الامن يخدم معاك، يبقى يتجارى معاك، يشدك دير تنازل، يشدك هذا دير تنازل، كيف كتبردوا الكتاف للواحد؟ انا تنهضر معاكم، اللي تعدى عليك ما نديرلوش تنازل، نتابعو قضائيا. فاطمة ما يعطيو 3 شهور، 6 شهور، يعطيو 3 سنين، 4 سنين، وهي غادا. هذا غيتربى، هذا غيغبر 4 سنين، وهذا غيغبر 4 سنين، ما غادي يولي يدير حتى شي واحد شي حاجه. انا قلت لكم ما تبيعوش دمكم. ماشي واحد يخسرك في وجهك ويعطيك 2 دريال ودير له تنازل، ماشي واحد يتعداك على بنتك يغتصبها ويعطيك 2 دريال وتبيع الشرف ديالك. هذه هي الرسالة ديالي اللي كنقول لكم، هذه هي احسن حمله ديال zéro agressage. Zéro agressage ماشي هو بلا بلا فيسبوك و zéro agressage، zéro agressage والغوات ولا تخرج بحمله. الحملة ساهله، اللي دار شي حاجة ما تنازلولوش، ما كاينش تنازل. تبقى تقول لي غيخسرني، راه ماشي السيبه، راه ما كايناش السيبه. كريساك اتابع اخويا قانونيا. والسلام عليكم الخوت.